سلام حبانات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في نهار جديد ومع وصفه جديده. الوصفه ديال اليوم ان شاء الله غتكون هي طاكوس منزلي، لاباط منزليه والحشوه منزليه. مهم طاكوس منزلي 100%، كيجي زوين بزاف ولذيذ وما تشبعوش منه. نتمنى تتبعوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا طريقه التحضير والمقادير وفرجه ممتعه. بالنسبه للاباط درنا فيها دقيق الحلويات والقليل من الملح او الملح حسب الذوق وماء دافئ، والمقادير اكزاكت تلقاو نخلي لكم في صندوق الوصف. نبداو بالفريت. كما كتشوفوا الفريت قطعناه شويه غليظ باش نديروه يتسلق شويه مع شويه ديال الملحه وشويه ديال ازير او اكليل الجبل باش كيخلينا داك النكهه ديال اكليل الجبل كتجي زوينه بزاف. وبالنسبه للحشوه غنحتاجو صدر ديال الدجاج او طريفات ديال لادند، وغنحتاجو الكفته والبصله والتوابل والزيت. كنقطعوا البصله ديالنا طويله ورقيقه باش دغيا طيب معنا وما تبقاش مكنزه. كنزيدوا لها العطريه او التوابل وكنخليوها تشحر مزيان حتى كتعسل. كنخليو البصله ديالنا كتشحر مزيان وكندوزو نصفيو الفريت ديالنا من الماء، كنخليوه ينشف مزيان من داك الماء. كنديروه في واحد اللاطه اللي مدهونه بشويه ديال الزيت، وكنزيدوا له القليل من الملح وقزبور حبوب، وكندخلوه للفران ونخليوه يطيب على خاطرو. دابا غندوزو نوجدو الدجاج ديالنا والكفته. غنديروا لهم التوابل، غنديروا الملحه حسب الذوق يعني كون ميزانكم، ومعلقه صغيره ديال القزبر حبوب. غنديروا معلقه صغيره ديال التحميره، معلقه صغيره للدجاج ومعلقه صغيره للكفته. دابا كنعطيكم كل حاجه بوحدها. غنديروا نص معلقه صغيره ديال سكينجبير لكل حاجه. وعندنا غنديروا الابزار، نديروا راس معلقه صغيره، عرفتي شويه ديال الابزار ماشي بزاف باش ما يجيكمش حار. الخرقوم غنديروا معلقه صغيره ديال الخرقوم وشويه ديال الزيت. كنخلطوا كل حاجه بوحدها وكنخليوهم على جنب. كنخليهم على ما يدخل فيهم دوك التوابل على ما طيب لنا البصله.
بالنسبه لاصوص اللي درت نخلي لكم الرابط ديالها على الشاشه، كتجي ناجحه بزاف وبنينه. ودابا من بعد ما سالينا التحضيرات كاملين غندوزو للتعمار ديال الطاكوس. في هذه الاثناء نكونوا سالين الوصفه ديال اليوم. نتمنى تعجبكم الوصفه ويعجبكم الفيديو. ما تنساوش اللايك وشي كومونتير والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. شكرا لكم بزاف على المشاهده، وفي فيديو اخر ان شاء الله ومع وصفه اخرى ان شاء الله.